راح نعطيكم واحد الفيديو تشوفوه. حل رئيس الجمهورية العربية الصحراوية الديمقراطية إبراهيم غالي بالجزائر للمشاركة في فعاليات الطبعة الرابعة لمعرض التجارة البينية الإفريقية. كارثة بصراحة، الفراغ اللي رانا عايشينه ما عندناش واش نديرو، ولا بالنسبة لهم حدث مثل هذا حدث عالمي، لأنه ما عندناش أحداث، ما عندناش نشاط، لا يوجد نشاط، لا يوجد نشاط. أصبح زيارة وزير خارجية زداين غاين باينغ هاين، واحد ما يسمع بها، أصبح حدث، واستقبله رئيس الجمهورية، قائد أركان الجيش، رئيس الحكومة، وزير كذا، وزير شكون هذايا؟ وزير خارجية، إيه وزير خارجية تاع واش؟ تاع الأمريكان؟ لا لا، تاع روسيا؟ لا لا، تاع السنغال، تاع السعودية؟ لا لا، تاع إيطاليا؟ لا لا، تاع من؟ تاع جزيرة بق بق سلق بق جق بق. ما عندناش، لا يوجد أي نشاط، أي حدث، لدرجة أننا اللا حدث أصبح حدث، اللا حدث أصبح حدث تتناقله وسائل الإعلام وكذا، ومن خلال هذا المهرجان الجزائر ستقتحم إفريقيا. باه تقتحمها، باه.